مرحبا أعزائي المشاهدين في حلقة جديدة من برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة ستكون استثنائية للغاية نظرا لأنها تتعلق بالكم الهائل من المشاريع والذي يقدر عدده بالآلاف داخل جمهورية مصر العربية، والتي تعتبر حقيقة طفرة في مجال التصنيع وفي مجال البنية التحتية وفي مجال بناء المدن الذكية وما إلى ذلك. وأنا أجزم أنه لم تشهد أي دولة عربية مثل هذه المشروعات في وقت واحد وبهذه الاستثمارات وبهذا الحجم. وبناء عليه أقدم لكم هذه الأبيات التي كتبتها: لن تعيش مصر عن الفتات، مصر تنهض بعد الشتات، أمة تنفض غبار السنوات الحالكات، لتمني النفس بالعز في الحياة، وإني لأرى المستقبل مشرقا حافلا بالإنجازات، خالدا مثل الأهرام حتى بعد الممات. فيا كاتب التاريخ دون هذه الكلمات، شعب مصر قادر ومقتدر على كسر التحديات. وعلى ذكر التحديات، هذه الحلقة مليئة بالإنجازات المصرية التي أدخلت مصر إلى موسوعة جينيس كأكبر المشاريع وأضخمها في العالم بأسره في كل مجالات البنية التحتية، من قطارات وموانئ وطرقات وجسور وموانئ وما إلى ذلك. وهذا بطبيعة الحال ليس بالأمر الهين، ولن أطيل عليكم هذه المقدمة أكثر من هذا. سوف ننطلق من القسم الأول في مجال البنية التحتية والمتعلق بالطرقات والجسور والأنفاق كمرحلة أولى في هذه الحلقة، ثم سوف نستعرض بقية الأقسام في نفس هذه الحلقة. ولكن ما نلاحظه فيما يهم القسم الأول أن هنالك صورة سلبية عن طرقات وجسور متهالكة وذات جودة متدنية تشكل العديد من المشاكل، على رأسها الاختناق المروري والاكتظاظ داخل المدن المصرية وعلى رأسها القاهرة. وكرس هذه الصورة السينما المصرية نفسها. فمثلا أنا كتونسي وكعربي أشاهد الأفلام المصرية وألاحظ هذه الصورة تتكرر في العديد من الأفلام المصرية التي تم تصويرها داخل مصر. وهذا بطبيعة الحال أمر ليس جيد للاستثمار وللإنتاج داخل مصر. فمثلا على سبيل الذكر وليس الحصر، لو كان لدي أنا مثلا مصنع داخل الدولة المصرية وأريد أن أصدر بضاعة، فالبضاعة التي سوف تخرج من المصنع إلى الميناء لكي تصدر سوف تأخذ العديد من الساعات داخل شبكة نقل متهالكة، وهذا بطبيعة الحال لن يشجع المستثمرين على القدوم للدولة المصرية. وبالتالي شبكة الطرقات والجسور والأنفاق تلعب دورا مهما في تحقيق النمو الاقتصادي وفي رفاهية الشعب المصري وفي تحقيق الترابط بين المدن المصرية وتحقيق الأمن القومي المصري. سوف نشرح هذا بالتفصيل في الحلقة، وكل هذا يطرح العديد من التساؤلات، وعلى رأسها ما هي المخططات المصرية التي قدمتها من أجل تجاوز هذا الواقع، وهل يوجد مشاريع تم إنجازها داخل مصر على مستوى عالمي، وهل لهذه المشاريع جودة وكفاءة عالية أم لا. كل هذا وأكثر سوف نشاهده بعد هذا الانترو. فمن حيث جودة الطرقات كانت الدولة المصرية تحتل المرتبة 118 عالميا، وذلك سنة 2014. ولكن في ظرف 5 سنوات أصبحت المرتبة المصرية 28 عالميا، وذلك نظرا لحجم الطرق التي تم بناؤها في الدولة المصرية على مدار تلك ال5 سنوات، بالإضافة إلى استصلاحها وتعبيدها للطرق المكسورة والغير صالحة للمرور في الدولة المصرية. وهذا ما جعلها تقفز بأكثر من 90 مرتبة
في التصنيف العالمي، وذلك وفق World Economic Forum. يمكنكم التأكد من هذه المعلومة، والتي تبرهن حجم الإنجاز المصري على مستوى جودة الطرق، وهذا يبرهن على حجم العمل الذي تم بناؤه في الدولة المصرية. ويكفي أن أذكر لكم أن مصر خلال البضع سنوات الفارطة تمكنت من بناء أكثر من 5000 كيلومتر من الطرقات في الدولة المصرية، وهذا بطبيعة الحال رقم لم تشهده الدولة المصرية منذ أكثر من 150 سنة، بل إن هذا الرقم في هذه الفترة يعتبر إنجازا تاريخيا للدولة المصرية. ضف على ذلك تقدم مؤشر البنية التحتية في الدولة المصرية بحوالي 48 مركزا في نفس الفترة، والذي كانت فيه مصر تحتل المرتبة 100 عالميا لتصبح في المرتبة 52 عالميا من حيث البنية التحتية. يعني عزيزي المشاهد هنالك قفزات بعشرات المراتب، وهذا يدل على حجم التطور الذي تحققه مصر. تقول لي مثلا عزيزي المشاهد، وماذا ستنتفع الدولة المصرية باستصلاحها بعض الطرقات وبنائها بعض الطرقات الأخرى؟ أقول لك عزيزي المشاهد، هذه المشاريع من التعليم والصحة وغيرها لا يمكن أن تقوم إلا بشبكة مواصلات وطرقات جيدة وتضمن الحد الأدنى من الوقت للتنقل بين المدن. وكلنا نعرف الأزمة المرورية في ضواحي القاهرة والمدن المصرية المكتظة وحالتها التي لم تكن بحال جيدة، وهذا بطبيعة الحال يؤثر على الصحة. فمثلا لو حدث لا قدر الله حادث مرور في الطريق، فإن سيارة الإسعاف لن تصل إلى المستشفى إلا بعد أن في بعض الأحيان ولا قدر الله يكون قد توفى ذلك الشخص. كذلك نفس الأمر متعلق بالتعليم، فكيف أستطيع أن أتوجه إلى مدرستي أو إلى الجامعة في ظل عدم وجود طريق، أو حتى وجود طريق غير مهيئ لمرور السيارات أو العامة، أو حتى وجود طريق ويكون مكتظ بطريقة غير طبيعية بالسيارة؟ بطبيعة الحال لن أصل إلى جامعتي في الوقت المحدد، أو في بعض الأحيان لن أصل إليها من أصله. وهذا بطبيعة الحال يعطيكم فكرة عن أهمية الطرقات، وأن الصحة والتعليم تبدأ من الطرقات. وبالتزامن داخليا مع بناء شبكة من الطرقات داخل الدولة المصرية، لم تهمل مصر دورها كدولة محورية في القارة الإفريقية، والآن هي بصدد بناء أطول طريق بري في القارة الإفريقية على طول أكثر من 10,000 كيلومتر، وهو الذي سوف يربط المدينة المصرية الإسكندرية بمدينة كيب تاون في جنوب إفريقيا، مرورا بأكثر من 11 دولة إفريقية. وهذا الطريق يمر على مجموعه أكثر من نصف مليار نسمة، وهذا بطبيعة الحال سيوفر للدولة المصرية العديد من فرص العمل والفرص الاستثمارية. إذن عزيزي المشاهد، التنمية الداخلية في مصر تقوم عبر معرفة موقعها في الخريطة ومعرفة جيرانها ومعرفة حجمها الحقيقي وتأثيرها في الدول المجاورة لها. ونذكر مثلا من محاسن هذا الطريق أن بعض الشركات المصرية التي أثبتت جدارتها في المشروعات القومية داخل الدولة المصرية، والتي أصبحت الآن تبني أجزاء هامة من هذا الطريق في كل من كينيا وأثيوبيا وبعض الدول الأخرى، وعلى رأسهم شركة المقاولون العرب المصري. إذن هذا المشروع الذي يمتد على أكثر من 10,000 كيلومتر سوف يمر على مصر في طول يتجاوز 1100 كيلومتر، والذي قسمته مصر على 4 مراحل، وأنجزت من هذا الطريق 3 مراحل، وهي الآن في المرحلة الأخيرة لبناء 1100 كيلومتر في هذا الطريق. وهذا بطبيعة الحال كما ذكرت سيكون شريان حياة اقتصادي مهم للدولة المصرية وللدول الإفريقية الأخرى، وهذا سوف يقوي ويغلغل النفوذ المصري في قارة إفريقيا بأسرها.
ضف على ذلك نجد أن الدولة المصرية لديها مخطط بناء 1000 كوبري، وهي الآن أنجزت منهم 760 كوبري، وهذا بطبيعة الحال في ال5 أو 6 سنوات الفارطة فقط. وكمثال بسيط عن هذه الإنجازات سوف أذكر لكم الجسر الأعرض في العالم، والذي دخل موسوعة جينيس كأعرض جسر في العالم بحوالي 67 متر، وهو بطبيعة الحال يمثل قوة الشركات المصرية للبناء، وهو كذلك سوف يقلل الازدحام، وبطبيعة الحال هو رسالة إيجابية أن الدولة المصرية لديها كفاءات ولديها شركات قادرة على تحطيم الأرقام القياسية. وبطبيعة الحال ليس من السهل بناء مثل هذا الجسر بمستوى هذه التقنية وعلى هذا العرض الذي لم يتم بناؤه سابقا، وهو من أبرز المشاريع المصرية، ولقد تم تسميته بجسر تحيا مصر. بالإضافة إلى هذا نجد أن الدولة المصرية قامت بحفر 5 أنفاق في وقت قياسي يربط شبه جزيرة سيناء بالدلتا، وهذا في إطار تقليص وقت المرور وتنمية شبه جزيرة سيناء وربطها بكامل الدولة المصرية، وهذا بطبيعة الحال سيكون له بالغ الأثر في تنمية المدن التي بصدد البناء في شبه جزيرة سيناء والمنطقة الاقتصادية الأضخم في الشرق الأوسط والتي يتم بناؤها الآن، وهذا بطبيعة الحال في رؤية متكاملة لتنمية شبه جزيرة سيناء. نرجو من الله التوفيق للإخوة المصريين في هذا المجال. وبناء على ما سبق ذكره سوف نتنقل الآن إلى قطاع آخر من قطاعات البنية التحتية والمتعلق بالممرات المائية. وللممرات المائية أهمية استراتيجية بالغة لتحقيق دخل للدولة، لربط الدول ببعضها البعض في شكل ممرات بحرية، لربط البحار والمحيطات في بعضها البعض، لتحقيق الأمن القومي للدولة، لتحقيق أهمية استراتيجية وعسكرية وما إلى ذلك، لتحقيق أهداف سياحية والعديد من الأهميات الأخرى سوف نذكرها في هذه الحلقة. فهل لمصر القدرة على تطوير ممراتها المائية؟ وهل لها القدرة على تنفيذ هذه المخططات؟ وما هي أهم المشاريع التي تم إنجازها في الدولة المصرية، والمشاريع التي بصدد الإنجاز، والمشاريع التي سوف تنجز في الدولة المصرية في مجال الممرات المائية؟ فبالنسبة للمشاريع التي بصدد الإنجاز الآن سوف أختار لكم مشروعا من هذه المشروعات، مثل النهر الأخضر، وهو نهر يمتد على طول حوالي 35 كيلومتر، والذي سوف ينطلق من النيل وصولا للعاصمة الإدارية الجديدة، والذي سيكون عرضه في أقل نسبة عرض حوالي 300 متر، وفي أقصى اتساع عرضه سيكون 1500 متر. وهذا بطبيعة الحال نهر سوف يكون له فوائد سياحية، نظرا لأنه سوف يتم بناء حدائق حوله، سوف يكون هنالك مساحات خضراء، سوف يلطف نوعا ما الجو في داخل العاصمة الإدارية الجديدة للدولة المصرية. وهذا المشروع يعتبر مشروعا قوميا بامتياز، نظرا لأنه يحتوي حوالي على 1% من مياه نهر النيل. أما مثلا على مستوى المشاريع المستقبلية والتي يمكن إنجازها، هي ربط نهر الكونغو بنهر النيل في مستوى جنوب السودان، وهذا بطبيعة الحال يمكن أن يحدث نظرا لأن الشركات المصرية لها الخبرة في حفر الممرات المائية، وهذا بطبيعة الحال يمكن أن يوفر مخزونا من المياه للدولة المصرية أكثر من نهر النيل ب2.5. وهذا بطبيعة الحال إن حدث سوف يحقق طفرة زراعية في الدولة المصرية، ويمكن أن يتم حفر نهر نيل ثاني بجانب نهر النيل القديم داخل مصر، وهذا بطبيعة الحال له العديد من الفوائد الاستراتيجية.
ولا ننسى أن قناة السويس والتي هي المنطقة الجغرافية الوحيدة في العالم التي تربط بين قارة أفريقيا وقارة آسيا، وهي كذلك المنطقة الوحيدة التي تربط البحر الأحمر بالبحر الأبيض المتوسط. يعني من سيدخل البحر الأبيض المتوسط سوف يمر عبر قناة السويس ليمر عبر البحر الأحمر، ومن سيدخل إلى البحر الأحمر بالضرورة سوف يمر عبر قناة السويس ليمر إلى البحر الأبيض المتوسط. لذلك هذه هي المنطقة الوحيدة في العالم التي تربط هذين البحرين وتربط شرق العالم بغربه. بالإضافة إلى هذا تعتبر قناة السويس وشبه جزيرة سيناء عموما هي المنطقة الترابية الوحيدة التي يمكن لكل دول أفريقيا المرور بريا منها إلى قارة آسيا، وكذلك كل دول آسيا تستطيع المرور بريا إلى أفريقيا من هذه المنطقة الترابية، وهي منطقة استراتيجية مهمة. لذلك أقدمت الدولة المصرية على بناء مشروع يتماشى وحجم الأهمية الاستراتيجية لهذه المنطقة، وذلك بحفر تفريعة جديدة في قناة السويس والتي امتدت على 72 كيلومتر، وذلك بميزانية تتجاوز 1.5 مليار دولار. ولهذا المشروع عدة فوائد. أولا، هذا المشروع قام بإضافة تفريعة ثانية في جزء من قناة السويس، أما الجزء الآخر فتم تعميق قناة السويس. وبطبيعة الحال عندما تقوم بزيادة عمق هذه القناة سوف تستقبل سفنا من الحجم الأكبر، ووصل عمق قناة السويس إلى 24 مترا، وبالتالي يمكنها أن تستقبل كل سفن العالم. ولقد لاحظنا مؤخرا حجم أهمية قناة السويس، خصوصا فيما يعرف بحادثة باخرة إيفرغرين، والتي أغلقت مضيق قناة السويس، وبالتالي أحدثت نوعا من الأزمة في التجارة العالمية، نظرا لأن هذا الممر يمر منه أكثر من 12% من التجارة العالمية، وبالتالي إغلاق هذا الشريان الرئيسي للتجارة العالمية سيكون له تداعيات على الدولة المصرية وعلى التجارة العالمية عموما. ولمعلوماتكم أعزائي المشاهدين، فالسفينة حدثت لها تلك الحادثة في بداية ممر قناة السويس، ولم تصل حتى إلى التفريعة التي تم إنجازها. فلو وصلت هذه السفينة إلى التفريعة لكانت حركة الملاحة على أفضل حال ولا مرت باقي السفن من الممر الثاني، ولكن هي وقعت في بداية ممر قناة السويس، وهذا يظهر أهمية الإنجاز التي قامت به القوات المسلحة من حفر هذه القناة. بالإضافة إلى أن حفر مثل هذه القناة أعطى سمعة جيدة للشركات المصرية التي قامت بحفره، وهذا ما جلب لها مشاريع عملاقة في إفريقيا، وبالتالي يضع للدولة المصرية العديد من الخيارات. مثلا يمكنها أن تعتمد على هذه الشركات في ربط نهر الكونغو بنهر النيل المصري، وبالتالي يمكن أن تتلافى نقص الموارد المائية في حالة قيام أثيوبيا بتقليل في حصة مصر من مياه النيل، وبالتالي ضرب عصفورين بحجر واحد عندما قامت الدولة المصرية ببناء هذه التفريعة. وما لا يعرفه أغلب المشاهدين العرب أنه لو لم يتم حفر هذه التفريعة الثانية والسماح بالسفن الكبيرة للمرور في هذه القناة لكان هنالك مشروع منافس لقناة السويس في الكيان الصهيوني فيما يعرف بقناة بنغوريون، وبالتالي كانت الولايات المتحدة الأمريكية في مطلع الستينات تريد أن تحفر قناة موازية لقناة السويس داخل الكيان الصهيوني، وهذا بطبيعة الحال سوف يضرب المصالح المصرية وسوف يقلل من إيرادات قناة السويس، وبالتالي التقليل من الموارد المالية المصرية ويعطي مداخيل إضافية للكيان الصهيوني. وكذلك لاحظنا أن
الدولة الروسية بدأت تروج للممر الشمالي وهو شمال القطب الجنوبي، ونظرا للاحتباس الحراري أصبح هنالك ممر يمكن أن تعبر منه السفن من أوروبا إلى آسيا، يعني من فرنسا أو أنجلترا أو ألمانيا إلى الصين واليابان والهند والدول الكبيرة اقتصاديا. وبالتالي هذه الحادثة كشفت عن المشروعات المنافسة لقناة السويس، ومن ألطاف الله أن مصر قامت بإنشاء هذه التفريعة، وبالتالي قضت على أحلام الكيان الصهيوني وروسيا نسبيا من أجل إنشاء هذه المشاريع المنافسة لها. وفي الحقيقة الهدف المعلن اقتصاديا هو أن إنشاء هذه التفريعة سوف يرفع عائدات قناة السويس لتصل إلى 10 مليار دولار. هي صحيح قامت بتقدم نسبي في مداخلها، ولكنها لم تصل بعد إلى الهدف المرسوم لها، ولكن بالنظر إلى الاعتبارات السياسية والجيوبوليتيك العالم والممرات المنافسة لها عالميا، تعتبر هذه الخطوة باللغة المصرية ضربة معلمين ولا نقاش في هذا المشروع. وخلاصة القول أن مصر بنت شبكة من الطرقات جيدة وبمسافات تتجاوز 5000 كيلومتر، وهي كذلك بصدد بناء آلاف الكيلومترات الأخرى في المستقبل القريب. ضف على ذلك إنشاؤها مئات الكباري والجسور، وقيامها بمشروع مهم على مستوى الممر الملاحي الأهم في العالم، وهذا بطبيعة الحال سوف يدعم البنية التحتية للدولة المصرية. ويجدر بالذكر أن البنية التحتية في أي دولة في العالم لا تكتمل ولن تكون قوية إلا بشبكة من سكك الحديد الضخمة، والتي تحتوي على قطارات متطورة وفائقة السرعة. وتاريخيا كانت مصر ثاني دولة في العالم تقوم بإنشاء سكة حديد بعد بريطانيا، يعني مصر الأولى أفريقيا وفي الشرق الأوسط وفي آسيا وسبقت أمريكا وأغلب دول أوروبا في مجال السكة الحديدية، وذلك حينما أنشأت أول سكة حديد في سنة 1854. ولكنها لسنوات عديدة عانت من الفساد والإهمال والحوادث، وكلنا شاهدنا مؤخرا حجم الكارثة التي وقعت في الشعب المصري حينما اصطدم قطارين مصريين وتوفي إثره عشرات المصريين. فنرجو من الله أن يرحمهم ويرحم كل شهداء العرب والمسلمين في العالم. وما يزيد صعوبة ترميم وإصلاح هذه الشبكة من السكك الحديد أن طولها تقريبا يتجاوز 10,000 كيلومتر، بالإضافة إلى أن مشاريع البنية التحتية المتعلقة بالقطارات والسكك الحديدية يعتبر من الأغلى في العالم. فهل حسب رأيك عزيزي المشاهد يمكن للدولة المصرية أن تستعيد بريقها كأول دول العالم التي تبني سكك حديد، وأن تكون منظومتها في مجال سكك الحديد والقطارات متطورة عالميا وتستعيد مكانتها التي فقدتها على مرور السنوات الفارطة؟ وهل يمكن لمصر أن تبني هذه السكك الحديدية الجديدة وطرقات جديدة وقطارات جديدة من أجل تطوير اقتصادها؟ وهل يمكن لمصر بناء مشاريع جديدة في مجال القطارات وسكك الحديد، خصوصا وأن هذه المشاريع كما ذكرت مكلفة جدا وباهظة؟ وهذا ما سوف نوضحه الآن. نعم، مصر الآن تبني أكبر شبكة من سكك الحديد في قارة إفريقيا بأسرها وفي الشرق الأوسط، وذلك بطول 1700 كيلومتر وبقيمة إجمالية تعتبر الأضخم في الميزانية المصرية عبر تاريخها. وكلنا يعلم أن الدولة المصرية فيها أكثر من 10,000 كيلومتر من سكك الحديد في كامل ربوع الدولة المصرية، ولكن سوف تتدعم هذه الشبكة بأكثر من 1700 كيلومتر من سكك الحديد
والتي ستربط المحافظات المصرية ببعضها البعض، وذلك عبر قطار فائق السرعة للسلع وللمسافرين. وسوف أستعرض لكم هذا المشروع الذي يعتبر ثاني أو ثالث أغلى مشروع من مشاريع الدولة المصرية، وستبلغ تكلفة هذا المشروع أكثر من 23 مليار دولار. يعني عزيزي المشاهد يمكن لك أن تضرب هذا الرقم في 16 حتى تحصل على الرقم بالعملة المصرية وهي الجنيه، وهذا يدل على ضخامة هذا المشروع. وستتراوح سرعة هذه القطارات من 250 كيلومتر في الساعة إلى 350 كيلومتر في الساعة. وستشرف على هذا المشروع الشركة الألمانية سيمنز. وسينقسم هذا المشروع إلى 4 خطوط رئيسية، وسيكون الخط الأول من مدينة العين السخنة المطلة على البحر الأحمر وصولا إلى منطقة العالمين الجديدة والتي تطل على البحر الأبيض المتوسط، وهذا بطبيعة الحال سيكون بمثابة قناة سويس جديدة للدولة المصرية، ولكن بطريقة نقل برية بحتة، وهي عبر شبكة هذا القطار والذي يمتد على مسافة 460 كيلومتر، وستكون مدة الإنجاز حوالي السنتين. أما الخط الثاني فسيربط مدينة العالمين بمرسى مطروح، وهذا الخط سيكون امتدادا للخط الأول لربطه بالموانئ المصرية. ثم نجد الخط الثالث وهو خط الغردقة، والذي ينطلق منها ليصل إلى الأقصر مرورا بسفاجة والقناة، وهذا سوف يقلص المدة الزمنية التي كان يستغرقها الخط القديم من أجل الوصول للوجهة المراد الوصول إليها. وبطبيعة الحال سيكون هذا الخط بمثابة نقلة نوعية في حياة العديد من المصريين، وهذا بطبيعة الحال سوف يدعم السياحة في هذه المناطق، خصوصا وأن النقل كان يمثل مشكلة كبيرة حقيقة في الدولة المصرية. ضف إلى ذلك أن لهذا الخط ميزة أخرى وهي كذلك نقل البضائع، وبالتالي سوف يتمكن من نقل المنتجات الكيميائية والفوسفات الذي سيكون قريبا من هذه السكة، والذي سوف يتم نقله عبر هذه السكة، بالإضافة إلى إمكانية استيراد القمح عبر هذا الخط للولايات الجنوبية للدولة المصرية، وهذا بطبيعة الحال سوف يختصر الوقت ويختصر التكلفة كذلك. أما الخط الرابع فسيكون من مدينة 6 أكتوبر مرورا بالأقصر وأسوان وصولا إلى غرب النيل، وسيكون موازيا لسكة الحديد القديمة. ولقد تعاقدت الدولة المصرية مع روسيا والمجر من أجل استيراد 1300 عربة من القطارات، وتم وصول الآن أكثر من 260 عربة من هذه الصفقة، وهي الآن تعمل في الدولة المصرية، بالإضافة إلى تطوير أكثر من 190 عربة قطار مصرية كانت تعمل في الخطوط المصرية. وهذا بطبيعة الحال وفق رؤية مصر لتحديث أسطولها من القطارات وربط المدن الجديدة التي سوف أتطرق لها فيما بعد في هذه الحلقة. ويأتي هذا المشروع بتكلفة تتجاوز المليار دولار، ويهدف هذا المشروع لرفع عدد مستعملي القطارات من 1,000,000 مستعمل الآن إلى أكثر من 1,500,000 مستعمل. لذلك تقوم القاهرة وتحديدا الدولة المصرية بتحديث أسطولها وزيادة الاعتماد على شبكة المترو والقطار. ونلاحظ كذلك التحديثات التي حدثت في شبكة الأنفاق في القاهرة، ولقد أنهت الدولة المصرية المرحلة الثالثة من هذا المشروع من إجمالي 4 مراحل على امتداد 11 كيلومتر من شبكة الأنفاق في القاهرة. إضافة إلى ذلك نجد المونريل، وهو قطار معلق في المدينة الإسكندرية بإجمالي خطوط
يتجاوز 128 كيلومتر، وهذا بطبيعة الحال يدل على التطور التقني والقوة التكنولوجية للشركات المصرية، نظرا لأن هذا النوع من إنشاء الطرقات أو مسار لهذا القطار لن يكون بالأمر السهل، خصوصا وأن هذا القطار لديه معايير خاصة للعمل على مثل هذه الممرات. ومن أهم مميزات هذا القطار كما ذكرت أنه معلق، وبالتالي لن يأخذ مساحة مهمة أو مساحة شاسعة من الأراضي في مساره، بل يمكن أن يتم بناء تحت مسار هذا القطار شبكة من الطرقات، لما لا حتى مقاهي أو منشآت أخرى، وبالتالي سوف تضرب عصفورين بحجر واحد. وبطبيعة الحال هو من المشاريع الواعدة. ونجد كذلك قطارا من هذا الفئة في العاصمة الإدارية الجديدة، والذي سوف يكون من أهم القطارات في الدولة المصرية بطاقة استيعاب 1,000,000 راكب على طول 35 كيلومتر، انطلاقا من مدينة 6 أكتوبر وصولا إلى العاصمة الإدارية الجديدة. وكذلك نجد خطا آخر في العاصمة الإدارية الجديدة بطاقة استيعاب 1,000,000 راكب على طول 35 كيلومتر، انطلاقا من مدينة 6 أكتوبر الجديدة وصولا إلى العاصمة الإدارية الجديدة. ويمكن إضافة 52 كيلومتر في صورة إتمام بناء هذا الخط وتطور المدينة بشكل أسرع من المخطط له. ونحن نعلم أعزائي المشاهدين أن الدولة المصرية من أكثر الدول زيادة سكانية، وهي أكبر دولة عربية من حيث عدد السكان، والذي تجاوز 100 مليون نسمة. ولقد خصصت حلقة كاملة عن النمو الديمغرافي في الدولة المصرية والحرب التي تعلنها أو الحرب الغير معلنة عن هذه الزيادة، وذلك في مقارنة بين الدولة التركية والدولة المصرية وكل دولة وخصائصها. وأنا أرشح لكم هذه الحلقة بعد أن تتم بطبيعة الحال مشاهدة هذه الحلقة. ويجب التذكير أن البنية التحتية من قطارات وطرقات تزداد أهميتها وفعاليتها في ظل وجود الموانئ. فالموانئ بالضرورة لا تكون إلا في الدول التي لها سواحل على البحار والمحيطات، وهي من أهم روافد التنمية الاقتصادية في أي دولة في العالم. لذلك نجد أن الدول الحبيسة والتي ليس لها سواحل على البحيرات والمحيطات والبحار تكون نسبة نموها الاقتصادي عادة أو تقدمها الاقتصادي يكون ضعيفا. فمثلا دولة مثل تشاد أو النيجر أو مالي أو ما إلى ذلك تعتبر من أفقر دول العالم، ومن أهم الأسباب أنها دول حبيسة. لذلك الموانئ تلعب دورا مهما في التبادل التجاري العالمي، خصوصا وأن أغلب المبادلات التجارية تتم عبر البحار والموانئ نظرا لكلفتها المتدنية مقارنة مع المطارات. وللموانئ أهمية استراتيجية بالغة لتكريس الصناعات الثقيلة وذات الكفاءة العالية. فمثلا الدولة المغربية الشقيقة حينما جلبت الاستثمارات من أجل صناعة السيارات داخل الدولة المغربية، كان من الضروري ولابد أن يكون هنالك ميناء ضخم حتى تستطيع تصدير هذه السيارات إلى العالم. ونجحت الدولة المغربية في ذلك عبر ميناء طنجة، وهو من أكبر موانئ البحر الأبيض المتوسط. لذلك إذا كانت مصر تريد المراهنة على التصنيع وتكريس صناعة السيارات والطائرات والصناعات الضخمة، يجب أن يكون لها موانئ ضخمة مثل ميناء طنجة في الدولة المغربية. ويجدر بالذكر أننا تطرقنا في الحلقة الفارطة حول الموانئ الجزائرية وكيف أنها موانئ لا تلبي حجم اقتصاد الجزائر ومكانة الدولة الجزائرية في العالم، وأنها موانئ ليست ذات عمق ضخم وليست موانئ ذات قدرة استيعابية ضخمة مثل ميناء طنجة في الدولة المغربية، وأنه من الجيد بناء ميناء شرشال والذي ذكرته في إطار مشروع الوحدة الأفريقية في الحلقة الجزائرية. وبالتالي
إذا كانت مصر تريد تكريس مثل هذه الصناعات الضخمة من صناعة سيارات وطائرات وما إلى ذلك داخل أراضيها، بالضرورة يجب أن يكون لها موانئ ضخمة وموانئ يمكنها استيعاب أكبر سفن العالم، وتكون موانئ ذات قدرة استيعابية ضخمة. فهل تعتقد عزيزي المشاهد أن لمصر القدرة على بناء وإدارة مثل هذه الموانئ؟ وهل يمكن لمصر أن يكون لها موانئ بمواصفات عالمية؟ وما هي أنواع الموانئ الموجودة داخل الدولة المصرية وكفاءتها؟ ويجدر بالذكر أن لمصر قاعدة ضخمة من الموانئ متعددة المهام والاستعمالات، والتي يبلغ عددها 47 ميناء مصرية ينقسمون إلى 4 أصناف، منها الموانئ التجارية مثل ميناء الإسكندرية، ومنها الموانئ المختصة مثلا في مجال البترول مثل ميناء الحمراء، ومنها كذلك موانئ سياحية مثل ميناء الغردقة كما يقولون أخوة المصريين، وكذلك نجد الموانئ للصيد البحري مثل ميناء بورسعيد. وفي الحقيقة لم يكن هنالك إضافة لموانئ عملاقة كبيرة على مستوى العالم، ولكن اكتفى النظام المصري بترفيع الطاقة الإنتاجية لهذه الموانئ وطاقة استيعابها وجعلها من أكبر الموانئ في البحر الأبيض المتوسط. وسوف أذكر لكم أغلب هذه الموانئ المصرية، وننطلق بميناء الإسكندرية والذي تم تطويره بشكل مهم، حيث تم إضافة 2.5 كيلومتر في رصيفه لاستقبال أكثر عدد من السفن واستقباله لمزيد من الحاويات، بالإضافة إلى إجراءات تعميق هذا الميناء ليصل إلى عمق 17.5 متر، وبالتالي هذا العمق سوف يخول للميناء استقبال أكبر السفن في العالم، وهذا ساهم في زيادة المساحة التخزينية للميناء والتي كانت 40,000 متر مربع لتصل إلى 215,000 متر مربع، وبالتالي سوف يصبح هذا الميناء من أهم الموانئ المصرية. ونأتي الآن إلى أهم ميناء حسب اعتقادي في الموانئ المصرية، وهو ميناء شرق بورسعيد، والذي يعتبر قلب العالم، حيث تم بناء حوالي 5 كيلومتر من الخرسانة لرصيف هذا الميناء ليكون أطول ميناء في العالم، حيث تم تطوير هذا الميناء والذي كان عمقه 18.5 متر وأصبح 22.5 متر، وهذا العمق يسمح بمرور أكبر سفينة في العالم. وبالتالي عزيزي المشاهد يجب عند التطرق إلى الموانئ أن نخوض في بعض المعايير، ومنها درجة عمق الميناء والتي ستحدد حجم السفن التي يمكنها الدخول إليه، وبالتالي ميزته التنافسية وحجمه في السوق العالمية والسوق المصرية في التجارة وفي التصدير والتوريد. وبطبيعة الحال من أهم المعايير هي درجة عمق الميناء، وبالتالي إجراء مثل هذه الخطوة هو إيجابي جدا لهذا الميناء. بالإضافة إلى طول رصيف الميناء، يعني السفينة عندما تدخل الميناء سوف تتوقف على جانب الرصيف لتفرغ بضاعتها، وبالتالي كلما كان الرصيف أطول كلما كانت الطاقة الاستيعابية للميناء أكبر، وبالتالي مداخيله أكبر وأهميته أكثر. ومن حسن حظ هذا الميناء أنه الأطول في العالم من حيث طول الرصيف، والذي وصل إلى 5 كيلومترات، والذي تم إنجازه بأياد مصرية عبر 10 شركات إنشاء مصرية، كل شركة قامت ببناء 500 متر في هذا الرصيف. ومن الأهداف التي تطمح الحكومة المصرية هي وصول طول الرصيف إلى 12.5 كيلومتر. تخيل معي عزيزي المشاهد أن ميناء واحدا فقط لديه رصيف بطول 12 كيلومتر،
سيكون له بطبيعة الحال فوائد اقتصادية مهمة، خصوصا وأن هذا الميناء سيكون مربوطا بأكبر منطقة اقتصادية وهي منطقة قناة السويس. وبالإضافة إلى هذا للميناء نفسه منطقة اقتصادية محاذية له يتجاوز مساحتها 145 ألف متر مربع. ضف على ذلك كمية رهيبة من شبكة الطرقات وشبكة سكك الحديد وبنية تحتية ضخمة من أجل تحقيق التكامل الاقتصادي بين كل هذه الهياكل المصرية. كذلك نجد أن الدولة المصرية اهتمت بالجنوب المصري وذلك عبر ميناء سفاجة، والذي يبلغ طول رصيفه بعد التطوير أكثر من 968 مترا، بالإضافة إلى أن هذا الميناء سيكون البوابة الرئيسية لولايات جنوب مصر من أجل التموين ومن أجل تصدير منتجاتها واستيراد وما إلى ذلك من المعاملات الاقتصادية. وتم تطوير هذا الميناء في عدة جوانب، من حيث التخزين، من حيث عمق الميناء والذي وصل إلى 14 متر، وكذلك تم تدعيمه ببنية من المعدات التكنولوجية. وتراهن الحكومة المصرية على أن يكون هذا الميناء المصري من أهم موانئ البحر الأحمر. إضافة إلى ذلك نجد إعادة استئناف العمل بميناء طور في شبه جزيرة سيناء، والذي شهد العام الفارط استقبال شحنة من العجول من دولة السودانية، والآن هو بصدد التطوير كذلك من أجل رفع طاقته الاستيعابية وتجهيزه بأحدث المعدات. وفيما يخص الموانئ السياحية تم بناء ميناء الغردقة ليصبح من أهم الموانئ المستقبلة لليخوت في العالم، وهذا بطبيعة الحال في إطار استراتيجية كاملة لتحقيق نمو مهم في العائدات السياحية للدولة المصرية. كذلك تم التطوير في ميناء الحمراء، والذي تم ربطه بالحقل الذي تم اكتشافه في البحر الأبيض المتوسط بأنبوب يمتد على أكثر من 8 كيلومتر. وبطبيعة الحال هذا المشروع رفع كفاءة هذا الميناء، بالإضافة إلى تعاظم دوره الاستراتيجي في تحقيق الاكتفاء الطاقي للدولة المصرية، بالإضافة إلى تطوير ميناء دمياط ليصل عمقه إلى أكثر من 16 مترا، وذلك عبر رفع أكثر من 2 مليون متر مكعب ميناء الأتربة. وهذا بطبيعة الحال سوف يعزز الدور الاستراتيجي لهذا الميناء. وبالإضافة إلى كل هذه الموانئ البحرية ركزت كذلك مصر على بناء بعض الموانئ الجافة، يعني موانئ ليست على البحر والتي تعتبر موانئ بدرجة أولى للتخزين. ونذكر على سبيل الذكر لا الحصر ميناء أراقين وميناء قسطل بالجنوب المصري على الحدود السودانية، والتي تلعب دورا مهما في التبادل التجاري بين مصر والسودان، وهذا بطبيعة الحال سوف يرفع المبادلات التجارية بين الدولتين. ولقد تم الانتهاء من الموانئ الجافة التي سبق ذكرها، وهي الآن بصدد العمل. وما يعزز أهمية هذه الموانئ مساحتها التخزينية، حيث يتجاوز المساحة الجملية لهذين المشروعين 130 ألف متر، وبطبيعة الحال هذا رقم مهم ويساعد على التبادل التجاري كما ذكرت. بالإضافة إلى هذا سوف أذكر لكم بعض الموانئ التي تم الانتهاء من تنفيذها أو تطويرها، وبعض الموانئ التي هي بصدد التطوير الآن. وننطلق بميناء طابة وهو الآن بصدد التطوير، كذلك ميناء سفاجة بالبحر الأحمر الذي ذكرناه وهو بصدد التطوير، كذلك محطة الحاويات دمياط تم الانتهاء منها وتم رفع كفاءتها، كذلك تم تطوير ميناء إيديكو البحري وهو الآن صالح للاستعمال، بالإضافة إلى ميناء جرجوب والذي يوجد في مرسى مطروح،
والذي الآن بصدد الأشغال، والذي تبلغ قيمته أكثر من 10 مليار جنيه، وهو من أهم الموانئ المصرية التي بصدد التطوير والبناء. وأخيرا نصل إلى القسم الأخير في مجال البنية التحتية، وهو المطارات، وذلك بعد أن تطرقنا إلى طرق السيارة وما إلى ذلك والجسور والموانئ والقطارات، والآن المطارات والطائرات المصرية والخطوط المصرية. وما نلاحظه أنه كذلك نشهد تطورا ملحوظا في تطوير الطاقة الاستيعابية للمطارات المصرية وبناء لمطارات أخرى، خصوصا في بعض المدن التي يتم بناؤها الآن. ونفتتح التعريف بالمطارات المصرية بأكبر مطار بصدد البناء في الدولة المصرية الآن، وهو مطار العاصمة الإدارية الجديدة، والذي من المخطط له أن ينقل ما يقارب 50 مليون مسافر سنويا، ومن المرجح أن يرتفع هذا الرقم في السنوات التي تلي افتتاح هذا المطار إلى 100 مليون مسافر سنويا، وذلك سوف يضع المطار ضمن أهم 10 مطارات في العالم، بالإضافة إلى ربطه بشبكة من الإنترنت ذات سرعة تدفق عالية وجعله من المطارات الذكية. بالإضافة إلى هذا نجد مطار القاهرة الدولي، والذي تم رفع طاقة استيعابه للمسافرين سنويا لتتجاوز 30 مليون مواطن سنويا، يعني الآن يستقبل المطار سنويا في حدود 30 مليون مسافر، وهذا جعله ثاني أكبر مطار في قارة أفريقيا بأسرها. ولقد صنف في سنة 2017 هذا المطار كأول مطار للشحن الجوي سنة 2017. بالإضافة إلى هذا تولي الجيش قيادة مطار العالمين الدولي، وذلك لوجود عدة إخلالات قام بها المسيرين من الجانب المدني، وبالتالي تدخل الجيش لتسيير هذا المطار وضمان عدم إقفاله. كذلك نجد تدشين مطار سفنكس الدولي، والذي يستقبل حوالي 2.5 مليون مسافر سنويا، وهو مطار الأقرب للمتحف المصري الكبير، والذي سوف نتطرق له، وهو من أهم المشاريع السياحية والثقافية في العالم وليس في دولة مصر. وبطبيعة الحال وجود مطار بالقرب من هذا المعلم الحضاري والثقافي سوف يكون له بالغ الأثر في تنشيط السياحة للدولة المصرية. ولقد تم إنشاؤه في سنة 2016 بمحافظة الجيزة. وكذلك نجد بعض المطارات التي بصدد التطوير الأخرى، مثل مطار برنيس والذي يطل على البحر الأحمر، بالإضافة إلى مطار رأس السدر الدولي والذي أقيم على مساحة 34 مليون متر في شبه جزيرة سيناء، وهو من أكبر المطارات والذي سيكون له بالغ الأثر في تطوير هذه المنطقة، بالإضافة إلى تطوير مطار الغردقة أو الغردقة كما يقول الإخوة المصريين وبعض المطارات الأخرى. هذا بطبيعة الحال ما يتم الإعلان عنه. وهنالك أخبار تفيد أنه يوجد بعض المطارات العسكرية، ولكن يقع التكتم على الأخبار من هذا النحو. وبالإضافة إلى كل هذا لاحظت بعض الأقمار الصناعية أن الدولة المصرية تبني بعض مدارج الطائرات والمطارات في مناطق مختلفة في الجمهورية مصر العربية، ولكن لا تعلن عنه. وهذا يدل على أن الدولة المصرية تقوم ببناء ضخم في مستوى البنية التحتية، على مستوى المطارات، الموانئ، على مستوى الطرق وسكك الحديد وما إلى ذلك. وهذا بطبيعة الحال ليس بغريب عن شعب بنى الأهرامات، وهي التي جعلتها أم الدنيا كما يحلو تسميتها. وأنا حقيقة من أشد المعجبين بالإخوة المصريين، خصوصا في ظل هذه المشاريع التي لم تقم في أي دولة عربية بمثل هذه المستوى وبمثل هذا الحجم. وهذا بطبيعة الحال نظرا لأن مصر الدولة الأكبر في العالم العربي.
بالإضافة إلى كل هذا تقوم مصر بتجديد أسطولها في الخطوط المصرية، ونذكر أنها مؤخرا استجلبت 3 من أكبر الطائرات لنقل المسافرين في العالم من نوع بوينغ 787. ومن مميزات هذه الطائرة أنها من الطائرات التي تقوم بمسافات طويلة. ومن مميزات هذه الطائرة أنها يمكنها أن تقوم برحلة مباشرة من القاهرة وصولا إلى واشنطن الأمريكية دون التوقف في أي مدينة عالمية أخرى. وهذا بطبيعة الحال سوف يربط الدولة المصرية بمزيد من الدول التي كانت تعتبر بعيدة عنها جغرافيا نسبيا، مثل أمريكا أو حتى مثل اليابان أو بعض الدول الأخرى. وهذا بطبيعة الحال سوف يرفع القيمة الاقتصادية للخطوط المصرية، وسوف يزيد حجم نفوذها وشبكة خطوطها في العالم. وعند الحديث عن البنية التحتية لا يمكن إغفال الطاقة، لأن البنية التحتية والطاقة وجهان لعملة واحدة. يعني عزيزي المشاهد، إذا كنت لديك بنية تحتية قوية من شبكة الطرقات والمواصلات والموانئ والمطارات وما إلى ذلك، لن يكتمل تأثيرها ودورها إلا بوجود الطاقة. فالطاقة عزيزي المشاهد مهمة لإنارة الشوارع والطرقات، مهمة لتسيير الموانئ وتسيير المطارات، مهمة كذلك للصناعة والتجارة ولتشغيل المصانع وحتى للبيوت العادية. والطاقة لا غنى عنها في أي دولة، والدولة التي تكون محققة لعجز في الطاقة لن يكون لها السيادة الكاملة عن قرارها. وهذا الموضوع سيكون محل شرح في الحلقة المقبلة، والتي سنكشف فيها بالصوت والصورة كيف أصبحت الدولة المصرية قوة إقليمية في مجال الطاقة، وكيف حققت اكتفاءها الذاتي. كل هذا وأكثر إن شاء الله في الحلقة المقبلة. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، ولا تنسوا موعدنا الأسبوعي كل يوم خميس على الساعة 3 بتوقيت غرينتش.